اسمع يسكو سي مالك وسي مسلم يحبوا يوكلوك اللحم المفروم تاع الكلاب. نحن تويك يا صاحبي. انا قدامه هو هاو البوتيك صاحبي. وانا باش ناخذوا نحن اللحم مفروم ونوكلوه له ليه. يا مريقل هاي يا مريقل برا. يا مريقل امشي. صاحبي يحبوا يقدوا هذه. يحبوا يقدوا. شوفوا شكون خويا، شوف الحق صاحبي وامشي صاحبي. قول له اش تولي، مش تولي تعوق. ما عادش. هذه هي البوتيكه اللي يحب يجي يشري خويا. امريكا. السلام عليكم. السلام عليكم خويا. خويا خويا اللحم مفروم تاع يا خويا، اعطينا اللحم مفروم صح. كيلو ولا؟ هي يعطينا 2 كيلو. 2 كيلو. ها يا مالك مريقل خويا. هذه هي خويا اسكندر. هذم هما ليش تولي تعوق صاحبي. مريقل صاحبي. هذا اللحم مفروم تاع الكلاب. هذم هو يرحم بوك. باهي صاحبي. هاي مريقل خلصوا الراجل. هاي صح. اجا نقشوا لهم حاجة من هنا. ها؟ نقشوا لهم حاجة من هنا يا صاحبي. لا لا ها؟ نقول لك هذه جبنه نتاع قطاطس. هذا جبن نتاع قطاطس. جبن نتاع قطاطس هذيك. خذ ولا حب صور ايش تحب. يجيش يا صاحبي. ها؟ ما حطولوش في كاسكروت تاع شباطي بعد. هاي عادي تنجح. والله تنجح. ولا كعبة شباطي تنجح. حط غير في كعبة شباطي. ها وتبات هو ياكل. بالله هذه شنو؟ هذه شنو؟ بالخضرة فيها القوطة هذيك أبن من هذه. هذه أبن من هذه؟ هذه فيها القوطة؟ هذه فيها القوطة واللحم من الداخل. هذايا ريت شنيا؟ هذايا القطس اللي مثال ما عنده السنين فمو طايح يعطوه هذايا. تساعدوا على الماكلة. هو بطبيعته فمو طايح هذا يستاهل. نطيحوا له هذه نحطوها له في الشباطي، وهذه فاش نحطوها له؟ لا حتى في الشباطي على ترونشي وتحط. لا لا خليها هذه خاطر تبان كيما جبن. صحيح ناخذوا له هذيك وناخذوا له يا معلم الطن. الطن زوز كسكوتات شباطي ينجح. زوز كسكوتات شباطي ينجح. هذه هكا. وذا الطن. الطن هذا الطن يا مالك يا بنين انت ومسلم. يصبح يمعوق. هذه طن اختي، هذه تشبه للطن هذه. هكا طن صغير. هذه مريقل صاحبي. هذيك وهذه. اي صحيح. ويلك ويلك. اهو اهو اهو. كان يولي معه يا صاحبي. هذه شنو اسكندر هذه؟ هذيك كيما اللي وريتولك تاع الكلاب نتاع قطاطس friandises الحلوى. انا ما فيها الواحد الحلوى نتاع قطاطس. المرة الجاية يزيد. المرة الجاية. هاي اخوي السلام عليكم. السلام عليكم. عايشك عايشك.